السلام الخوت، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كاين واحد الفيديو هنايا، راه كنا دوينا على زواج الافارقة بالمغربيات. بنادم تيقول لك العنصرية، مات العنصرية. العنصرية هي هادي. واحد الرجل الامن راه هو كلا العصا، داوه للسبيطار حدا محطة ولاد زيان. والله الا هاد الافارقة الا دايرين الفوضى، وحق الله راه خاص شي حل، والله الا خاص شي حل في اقرب وقت ممكن. هانتوما تشوفوا هاد الفيديو هادي، راه الروينه منوضينه. انا اللي ضربتك عليها. شنو وقع اخويا هنايا؟ شنو وقع هنا؟ بعد كنا اولا وقبل كل شيء من اجل التعريف، معكم عبور بشعيب، عضو اللجنة الوطنية للمركز المغربي لحقوق الانسان، كاتب العام على فرع المركز المغربي لحقوق الانسان بعماله الفدا مرس السلطان. انا اليوم كنتواجدوا امام محطة ولاد زيان اللي كان واحد صراع ما بين الافارقة نفسهم مع بعضهم البعض، اللي على اثره دخلت السلطات الامنية باش تفض النزاع وتحد من المشاكل اللي هي ربما تنتج عليها اشياء اخرى اللي ربما تسيء السمعة ديال الامن ديالنا اللي تعتبر انه غير متواجد. التواجد ديالهم وتعاملوا مع الوضع بواحد السلاسة، لا السلطات المحلية ولا رجال الامن الاجهزة الامنية، الا ان الافارقة خاضوا الامور بطريقتهم الخاصة، تلك الممارسات الغابويه الفوضويه اللي بداو كيمارسوها على اش كنتي تشوف في هذا؟ شو تلقى راه تايف باش تيقول دروك بيشير عليه بشي حجره على رجال الامن، الرشق بالحجارة، السب والشتم بكل انواعه المفهوم والغير المفهوم منه، لدرجة شوف اش كيدير فيه. ان احد رجال الامن اصيب اصابه بالغة، نقل على اثرها الى مستشفى ابو الوافي لتلقي العلاجات الضرورية، ورجل من اعوان السلطة للملحقه 19 هو اصيب في رجليه بالحجارة، ناهيك على بعض المرات اللي ساكن راه هزوا الدقة ومشاو. وهاد الناس راه صبحوا اليوم كيقولوا كيصرحوا هما عبر التنظيمات ديالهم سميتو بان افريقيا ديالهم، نحن غير دخلاء، حنا اللي ولينا دخلاء عليهم. وهاد الناس راه ما خصناش نسكتوا على هاد الاشياء، راه كنطالبوا عبر هاد المنابر الاعلامية كل الاجهزة المسؤولة على اساس انها تاخذ بعين الاعتبار ما سيحدث مستقبلا، لان ان استفحلت الامور على هذا المنوال ستكون طامة كبرى على المجتمع وعلى هؤلاء الافارقة. وعليه نناشد كل الجهات المسؤولة كي تتخذ الحل. او الحلول المناسبة في الوقت المناسب في زمانها ومكانها. يعني يقدر يكون شي صراع، كنعرفوا بان الافارقة الان كيتواجدوا قرب من حي شعبي من اعراق الاحياء بمدينة الدار، يعني يقدر يكون شي صراع بين ابناء الحي وهنا الافارقة. راه الصراعات راه حدثت مرات عديدة، والتدخل الامني والسلطات المحلية اللي كيراقبوا هذا الصدع وكيحاولوا ما امكنهم باش éviter هذه المشاكل، لان احنا كمغاربه، المغاربة راه معروفين بالكرم ديالهم، معروفين بالسخاء، معروفين بالخير، معروفين بكل ما من شأنه يدعو الى التآزر. هم افارقه ينتسبون الى القارة الافريقية، راهم جزء منا، ولكن ننبذ هذه الاشكال التي يمارسونها. بالنسبة للحالة ديال رجل الامن والعون السلطي اللي عون السلطة، بالنسبة لعون السلطة الضربة اللي كلا برجلو شوية غير مؤثرة، mais رجل الامن في مشى بحاله مسكين ما شاء الله مضروب، ضربوه لراسو، ضربوه ليدو، وربما راه عنده شي كسر الا ما خانتنيش الرؤية وسميتو والظن، راه عنده شي كسر، اصيب بكسر ما، ونتمناو يكون بخير وعلى خير ونتجاوزوا هذه المراحل اللي هي عصيبة، اللي هي لا تدعو الى القلق، لا تدعو الى التفاؤل بخير مع هاد الناس. شكرا لك. لا شكر على وجهك. راه ما تاج الحل هاد الشي والله، تيديروا شي روينه تما ياكم والله اكثر من هكا. المهم هادشي اللي كان الخوت، متنساوش كيف العادة ديروا j'aime، partager la vidéo. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، تهلاو ليا فراسكم، bye bye.